اللهم اكشف عنا كورونا، اللهم اكشف عنا كورونا، اللهم ارفع عنا كورونا عن بلادنا وعن بلاد المسلمين وعن العالمين أجمعين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين. اللهم إنك قلت على لسان خليلك عليه الصلاة والسلام: وإذا مرضت فهو يشفين، فاللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم لك الحمد على نعمة الشفاء والتعافي من هذا البلاء، اللهم فزدنا من الشفاء والعافية، اللهم فزدنا من الشفاء والعافية. إلهنا إلهنا، حار الطبيب وعجز المريض وعز الداء واستفحل الدواء، وأنت الشافي المكافي الكافي والمعافي، فاللهم ارفع عنا هذا الداء واكشف عنا هذا الوباء والبلاء، يا ذا الجلال والإكرام، يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك السعادة، وممن ضمنت لهم الحسنى وزيادة.